السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ ان شاء الله في موديول السيكوال انجكشن في الادفانسد سيكوال انجكشن. تمام. من ضمن الادفانسد سيكوال انجكشن يا شباب اللي هو السكند اوردر سيكوال انجكشن. يعني في الاول بس تعال نشوف احنا في روم اللي هو الادفانسد سيكوال انجكشن في هاك تراي هاك مي. تمام. نشغل الماشين. اعرفكم بس هو اول الماشين ايه. تمام. هي الماشين بس كان عملنا ايه، عمل ايه ماب بسيط. الماب عشان على البورس دي منهم بورت اللي هو السيكوال. تمام، اللي هو الماي سيكوال. تمام. بيبدأ يشوف بقى الماي سيكوال والسيرفرات بتاعته شغاله ولا لا على الماشين دي ولا لا. تمام، وطلع عنده ان في ماي سيكوال فعلا شغاله على بورت 3306. تمام. وهنا الريكاب او كان بيعرفنا انواع التايب اوف سيكوال انجكشن. عندنا الباند زي ما احنا شرحناه، الانباند والاوت اوف باند والانترفال او البلايند يعني. تمام. فهو الاوت اوف باند سيكوال انجكشن اللي هو الاوردر اللي هو السكند اوردر سيكوال انجكشن. تمام، ده جزء منه. ففي السكند، يعني ايه سكند اوردر سيكوال انجكشن؟ السكند اوردر سيكوال انجكشن دي بتساوي اللي هو الستورد سيكوال انجكشن. تمام. زي بالظبط زي الاكس اس اس. احنا شفنا في الاكس اس اس ان احنا عندنا اللي هو الستورد سيكوال انجكشن او البريزيستنت سيكوال انجكشن. تمام. السكند اوردر معناه ايه؟ يعني احنا قلنا انه هو ستورد. يعني ايه ستورد؟ وليكن دلوقتي ان احنا تعالى نفتكر من الاكسس كنا بنعمل ايه؟ كنا بنعمل كومنت في الانجكتد اللي هو الانجكتد كود بتاعنا اللي هو كان بجافا سكريبت. بعد ما عملناه، هل احنا بنشوف نتيجته في وقتها ولا لما بنعمل ريفرش ونرجع تاني للصفحه المصابه؟ ايوه بالظبط، بنعمل ريفرش ونرجع تاني للصفحه المصابه فبنبدا نشوف الاثر. في السيكوال انجكشن انا بعمل فعلا، انا بحقن، يعني انا بحقن سيكوال، يعني كود سيكوال بالظبط بحقنه. وبعدين انا مثلا دلوقتي عندي وليكن هو هنا مثال اللي هو الكتب، يعني كان مكتبه بحط فيها الكتاب، اسم الكتاب والاس اس ان بتاعه الكتاب معلومات الكتاب يعني. فبعد ما احطها في منهم تيبل او في منهم انبوت بيسمح لي ان انا ادخل انجكشن السيكوال. تمام. فبعد ما احطه، يعني انا دلوقتي حطيت السيكوال انجكشن دي، فبالتالي بعمل ريفرش وبرجع للصفحه الثانيه، برجع نفس الصفحه، فبلاقي ان الكود انجكتد فعلا، وبالتالي فهو عرض لي كل حاجه في السيكوال يعني كل حاجه في السيكوال. تمام. تمام. فتعال نشرح بس الروم، هي هتفهمنا اكتر. تمام. ده شكل البوكس بتاعنا. هو بيقول لك اد نيو بوك اس اس ان اللي هو الكود بتاعه، البوك نيم الاس ان ده عامله حاجه زي الاي دي بتاعك اللي بيبقى في البطاقه، اللي هو بيبقى 16 رقم ده او 17 رقم تقريبا. البوك نيم والاوثر اللي هو الكاتب يعني. تمام. الفكره هنا بتدور حوالين فانكشن اسمها ريل اسكيب سترينج. الريل اسكيب سترينج هي مش بتسمح او مش بتفعل الانجكتد في نفس الوقت. تمام. هي بالتالي بتاخد منك الكود اللي انت هتكتبه او الماليشيس كود اللي انت بتكتبه، فبالتالي بتخزنها عندها. وبعدين لما ابدا اشغلها قدام، ايه اللي بيحصل؟ الفانكشن بتشتغل ازاي بقى؟ بتشتغل بانها بتفعل اي حاجه، بترينر، يعني بترن الكود السيكوال نفسه. تمام. في الانسيرت انتو هنا بتاخد الاس اس ان والبوك نيم والاوثر فاليو من الفاليو اللي هي الاس اس ان والبوك نيم، الاس اس ان والبوك نيم والاوثر. تمام. ما عليهاش اي فلتر من انها مثلا بتشيل حاجه زي الكوتيشن دي، او بتشيل مثلا اللي هو السترينجز دي. الحاجات دي ما بتشيلهاش. تمام. دي الفكره من الفانكشن نفسها. يعني الفانكشن مش بتفعلها في نفس الريل تايم، لا بتاخدها وتخزنها وبعدين بتبدا تفعلها. تمام. دي فكره الريل سكيب سترينج. اوكي. هنا دروب تيبل، يعني هو بيقول لك ان انت لو جربت، تعال نجرب بقى زي ما هو بيقول لنا هنا. نشغل، نعمل لها ترمينيت، ستارت اتاك بوكس، اللي يشتغل بس. عمال ما تشتغل يبقى نشوف الفكرة. تمام. يعني احنا فهمنا دلوقتي ان احنا دلوقتي وليكن مثلا ان النيم بتاع البوك هو اللي مصاب، فانا بالتالي اول ما بدخل الفاليو بتاعتي او السيكوال انجكشن بتاعي، فهو دلوقتي ايه اللي بيحصل؟ بقول له انا سيلكت الاول بوكس من البوكس من التيبلز بتاع البوكس وير بوك تايتل، البوك تايتل انترو تو بي اتش بي وليكن مثلا. فهو دلوقتي المفروض هنا ان انا هانجكت الكود المصاب في المكان ده. تمام. كبوك تايتل هو ده. ده شكل هنقرب شويه. ده شكل السيكوال انجكشن بتاعنا، ده شكل الكود. هو انا حاطه ما بين سيمي كولومز هنا بحيث انه ينفذ دي
كاني ما بين سيمي كولومز. انا هنا حطيت سيمي كولومز، هنا قفلت الكويري الاول ده، يعني الكويري ده الاول اتقفل كده، كاني بقول له نفذ لي ده وبعدين نفذ لي ده، اللي هو التروب تيبل هلو، وبعدين حطيت سترينج بحيث انه انه يقدر ينفذه، او هشوف هل هيظهر معايا او لا. تمام. ايه، كنت المفروض كنت شغلت اللاب من بدري انا. تمام، تعال نشوف بيلود للسيكوال انجكشن. سيكوال بيلود. ايه السيكوال؟ تمام، هو دلوقتي اللاب اشتغل. تمام. هو اللاب افتح هنا، تمام، له بينج. تمام، هات ده. هو هنا الصفحة المصابة اللي هي add.php، هو هنا عمل بينج، فبالتالي الاي بي شغال. ماشي يا عم، كلوز تيرمينال. يا رب يفتح. طب فتح، نحاول نشغل اللاب بتاعنا. تمام، هو فتح دلوقتي. ف تمام، هو هنا موجود كتاب اللي هو الانترو تو بي اتش بي، اللي هو ضايفه اصلا اوتوماتيك، هو اللي ضايفه. تمام. فهو هنا دلوقتي بيقول لي البوك اس اس ان هنا، فهو كان مدينا داتا نحطها. كانت فين؟ احنا كنا هنا واقفين هنا صح؟ هنا قال لي هنا فوق حط هنا في الاس اس ان اللي هو التست دي. وخليكم واخدين بالكم ان احنا ان احنا هنا بنحط، شفت انا هو حط ايه هنا؟ حط الكودز دي بحيث انه يختبر السيكوال انجكشن. تمام، ودي اصلا من الميثودولوجي بتاعت السيكوال انجكشن ان احنا بنبدا نحط حاجه زي كده. البوك نيم هنحط اي نيم، وليكن مثلا نحط بيتشي مثلا. تمام. والاوثر هنحط، هو قال لك هنحط فين؟ في البيلود انجكتد، في البيلود، في الدروب تيبل دي. تعال نحط هنا added during the insertion text gets executed during update insertion تمام. تمام تمام. فهحط اي author هنا، المفروض add book. تمام كده الاد بوك اتضافت، ونشيل الاد في البي اتش بي. تمام، هو عاوزنا نفتح الابديت بي اتش بي، update دوت بي اتش بي. اوكي. وقال لك هتعدل هنا، هتعدل اللي انت كنت حاططها، البوك بتاعك، تعمل له ابديت، ونحط اللي هو الدروب تيبل اللي هو البيلود اللي هو عاوزه، ونحط كوبي. ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل؟ مش فاهم. error you have the error in your SQL syntax. ايه اللي حصل يعني؟ مش فاهم. تمام، هنا نعمل ابديت. تمام. هنا في شفتوا الايرور اللي فات؟ طب ده كويس والله، يعني شفتوا الايرور اللي فات؟ الايرور اللي فات عشان عملت ابديت تاني لنفس السنتكس دي، ففي واحده منهم قالت لي ان السيكوال بتاعك سنتكس غلط. فبالتالي انا عرفنا انه ان ممكن يكون في الاس اس ان، لان احنا هنا شفنا عملنا انجكتد هنا ازاي. فانتوا خدتوا بالكم ان احنا حطينا هنا الكولوم دي، واللي هو الكودز دي، بعدين هي الكودز دي اصلا بتعمل ايرور في السيكوال صح زي ما احنا عارفين. فبالتالي لما رجعت تاني عملت لها ابديت تاني، فرجعت قال لك ان انت عندك مشكله. فبالتالي عرفنا بشكل كبير ان هي ممكن تبقى في الاس اس ان. فتعال نحط البيلود اللي هو قال لنا عليه، دروب تيبل بوكس، ونسيب كل حاجه بي اتش بي زي ما هي، ونعمل لها update. Have your inner SQL check the manual your MariaDB server version interface syntax. تمام. اوكي. اوكي.
تمام. فهو دلوقتي to PHP SN ماشي. update to PHP code to PHP script allow the user to update book detail within the book stored database. هنا بيقول لك if set post update لما تعمل update بالrequest robust unique ID post update SSN بيعمل update لكل حتى ال SSN المفروض يبقى ليها unique ID بحيث انها ما تتكررش. new book name new اللي هو unique ID ما ينفعش يتكرر تاني. وحتى الاوثر برضو unique ID. أنا مش عارف ليه نديله unique ID يعني ممكن يبقى نفس الاوثر يعني. اوكي ما علينا يعني. فابديت بوكس بوك نيم تمام. فالمفروض ان ده شكل الكويري يعني. فتعالى نرجع تاني send book name multi query spelling the payload update box set book name تمام. فهنا قال لك هنضيف بوك جديد فارجع على ال add.php add.php تمام. وهنضيف بوك نيم. هنا بقول لك انشال payload هنا عكس added payload هنضيف البيلود ده hacked تمام. خليه حطه هنا في ال SSN insert SSN ماشي temporary will be used to terminate SQL injection. هو هنا حطه فين؟ حطه في الاوثر. دي الكتب تمام. هو هنا حطه في ال SSN تمام. وهنا في البوك نيم وليكن عاوزين بوك نيم جديد زي سي بلس وليكن سي بلس بلس اي حاجة. وهنا في الاوثر خليه تيست. وهنا في الاوثر فاحنا ما ينفعش نكرره فهنخليه هاكر. اوكي. ونعمل اد بوك تمام. نعمل اد بوك. نرجع تاني للابديت والبي اتش بي ماشي ابديت والبي اتش بي تمام. وهنا بقول لك فاحنا المفروض نعمل ابديت تاني للسيكوال هنا فنعمل لها ابديت تمام. فهنا مليش السيكوال اكسكيوشن after that when you admin تمام. فالبيلود كده المفروض يشتغل. طب انت عرفت ازاي احنا نشتغل؟ فهنا قال لك ان الابديت بوك سيت بوك نيم ان اعمل لي ابديت لكل البوك باسم هاك. فانت لاحظت انا كنت عامل هنا اسمه تيست فلما رجعت عملته لقيت اسمه هاكت بنفس البيلود اللي هو حاطه تمام. نفس البيلود اللي هو حاطه. فبالتالي شوف لما انا رجعت انا عملت ابديت فالسيك كده انا عرفت ان السيكوال اشتغل تمام. وعرفت منين برضو يعني عرفت ان هو لما رجع لي رساله ايرور في الاول ان السيكوال فيها مشكله تمام. فكل البوك نيم بقى اسمه هاكت. كل البوك نيم بقى اسمها هاكت تمام. فاحنا دلوقتي عشان نحل اللاب ده المفروض هو طالب مني ايه. فانا دلوقتي اتاكدت ان فعلا فيها second order SQL injection تمام. بقول لك what the flag the value after updating the title of the box compromised تمام. بيقول لك ايه اللي هيحصل لو انت عدلت الفلاج اللي هيظهر لك لو انت افتر ابديتنج تايتل اور بوكس كومبروميسد تمام. فنغير هاكت دي نعملها كومبروميسد في اوكي. نعمل ابديت ثواني كومبروميسد اوكي. نعمل ابديت ماشي تمام. تعالى نعمل ريفرش وريسند نرجع تاني لنفس الصفحة نشوف هل هيحصل حاجة ولا لأ. ما فيش أي حاجة حصلت. طب ايه طيب ايه المشكلة؟ في رقم هنا طيب act خليه compromised واعمل update مش فاهم. خليه مثلا add نرجع add php هنا update hacked دي الكتب كل الكتب الموجودة. نرجع تاني update تمام. لسه برضه compromise زي ما هي hacked. طب في ايه طيب؟
طب المفروض طب اخد البيلد كله واغيره في واحدة بس وتايب تانية ولا ايه؟ خليه هنا في كومبروميس ثواني. انا هاخد كل البيلود ده، تمام، هاتوا كوبي وهحطه هنا، في اغيره في واحدة تانية، تمام، واغير دي للكومبروميس زي ما هو عاوز. كومبروميس اس اي دي. اوكي، ونعمل ابديت. اخده كله برضو احتياطي، مضمنش اللي ممكن يحصل. هاتوا كوبي، اعمل ابديت. في مشكلة طيب ولا ايه؟ في مشكلة يا باشا هنا ولا ايه؟ طب ايه، في حاجة غلط طيب؟ What's the flag the value after updating the title of all box. المفروض اعمل للأول بوكس طيب ولا ايه؟ في paste. هات كده كوبي. اغير كل الكومبروميس. ده كومبروميس، كومبروميس، كومبروميس. اعمل ابديت. والله ما ينفعش تعمل ابديت. طب انا هحاول اضيف واحد جديد بنفس البيلود يعني. يعني يا رب ده يشتغل، بس انا مش عارف ايه المشكله. خد كل ده كوبي، اد بي اتش بي، حاول نحطه هنا. بوك نيم اي حاجه، الاوثر اي حاجه برضو. سيف بوك. بقول لك ايرور duplicating update بوكس لهاكد. ماشي، الهاك اتكرر، فاحنا عاوزين نغيره الكومبروميس. مش عارف. طب انا كنت واخده اصلا. اوكي يا عم، ما علينا. غير هات ده اي حاجه، ده اي حاجه برضو. شيل دي. بوك اد successfully. اعمل هات الابديت. ابديت البي اتش بي، تمام. ارجع للكومبروميس تعمل له ابديت. ماشي، فلاج 1 بس خلاص، تمام. تمام، هو كان مشكله في اللاب بس مش اكتر. فقال لك ان فلاج 1 or box title is compromised. تمام، هو ده تي اتش ام so hacked. تمام، اديله هنا تشيك. تمام، طلع صح فعلا. What the flag the value once you drop the table hello the from all database. احنا عاوزين نعمل دروب للتيبل hello from الداتابيز. طب ايه اللي حصل لللاب ده؟ مش عارف ايه اللي حصل له. ما علينا، انا هشوف حل لللاب ده بس. يعني انت حاول تجرب في دي. هو بيقول لك بيقول لك اعمل له اعمل ديليت، اعمل دروب للتيبل اللي اسمها له. هو تقريبا كان مدولنا في الاول هنا، كان مدينا اللي هو الدروب تيبل، تمام. التيبل هنا بدل البوكس خلاها لو، بس في نفس حتى هو مديك البيلود اصلا. حاول تحط البيلود وهيشتغل ان شاء الله. تمام. ده يا شباب بالنسبه للسكند اوردر سيكوال انجكشن، تمام. تمام. الفلتر ايفيجن دي هتبقى في الاخر خالص، لان الفلتر ايفيجن ده موضوع كبير هنحتاج نتكلم عليه بطريقه بتعمق اكتر، لان هو اصلا مش مدي الحلبات اكتر على الفلتر ايفيجن من طرق مختلفه. وفي حاجات اصلا قبل الفلتر ايفيجن، تمام. فاشوفكم بقى ان شاء الله في فيديوهات جديده يعني.